أبو أحمد جند الأسد يا أبو أحمد جند الأسد. أبو أحمد أنت من وين يا أبو أحمد؟ أنا من سوريا الأسد. لا ما حبيتها منك هاي. من سوريا. منين من سوريا طيب؟ سوريا قطعة واحدة لا تتجزأ. الصورة هي خط الدفاع الأخير ضد الزمن. هذه الصورة اللي أنت صورتها بعد 50 سنة هي توثيق لهذه اللحظة. شو هيدا اللي عم نشوفه نحن هلا؟ فيلم عن مجموعة. قد ايه انت بهي الحرب ممكن تكون قوي انك انت ما تخاف وخلاص يعني بدي موت بس بدي موت وانا مبسوط. اللي بيفكرونا دائما نحن عصابات مسلحه، لا مو عصابات مسلحه، نحن رياضيين، نحن ناس نعشق الحريه. I spoke with a man once who described his life in Douma as being part-time holding a weapon, then part-time going away. Do you do that? No, I don't hold weapons. I only carry camera, and that's a kind of weapon, or at least that's what I think. يا أبو الزين. معك. هلا احكي لي شغلة تانية إنه النظام ضرب فيها إسرائيل غير حرب 73. ب 82 82 ضرب حما.